نحبك قول سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول. قال لي بعمل معايا الجنسي ده ويقوم يشيلها وينكلها لزوجي. أول طلعت منه تاني ما رجعت منه. كثير من النساء في البداية قال إنه جزء من العلاج إنه الشيخ ده مثلا بيلمس أماكن من جسدها كأنه مثلا بيطلع هذا الشيطان من الجسد. كل 100 مرة بتلقى 25 مرة تعرضت لتحرش بطريقة واضحة. عندي مراية كبيرة كده خديها مع الباب أشوف ليك فيها كالظل من وراي ومسكني. بديت أنا أفك في يدين وأفك في يدين. في النهاية لما بقى هنا قلت له والله أصرخ ونادي أولادك. عندنا بالدليل القاطع إن حضرتك قمت بالتحرش وحاولت الاعتداء على بعض النساء اللي جولك عشان تساعدهم. لأنه ما كويس. لا لا ما كويس. لا يعني ترفض الكلام ده. يعني ده إمام الله تتحاسب. الله بوريك بعدين. صارت مهنة لمن لا مهنة له. احنا مع العلاج بالقرآن ما في كلام، وما عندنا أي شك أنه هو الشافي، لكن بالصورة الموجودة هذه فوضى.